بيبقى فيه اختلال شويه في المناعه، فممكن لو في حساسيه خفيفه بتزيد مع الحمل. فيفضل طبعا ان احنا نطمن على الحلق اول، نطمن ان مفيش التهاب في الحلق، نطمن على الانف، ونطمن على الصدر، خصوصا لان احنا في الحمل هندي دواء يبقى لازم نديه ان احنا محتاجينه. ما ينفعش ندي دواء وخلاص، خصوصا في فتره الحمل. فالافضل ان احنا نطمن على صدر كويس قوي، على الانف، على الحلق، وكمان على ارتجاع المريء. ارتجاع المريء طبعا مع الحوامل بيزيد جدا. ففي حاجات كتير لازم نطمن عليها قبل ما نبدا علاج. العلاج اللي بقوله لك ده علاج مبدئي كده بس، لكن نطمن يكون افضل، بحيث ان احنا هندي علاج، ندي علاج ليه فايده وليه لازمه، وما نزودش في العلاج في فتره الحمل.